في 11/11/2012 مدينة حارم. خذ اثنين، خذ اثنين. تعال يا هي. طلع طلع، حط نفسي. يا شباب الكل على اليمين، الكل على اليمين. الله اكبر. ليه؟ محمد العب. الله اكبر. لا تنزل تحت. طول بالك، طول بالك. شايفينكم كلكم، شايفينكم الشباب هون، شايفينكم، بس بيخاف عليكم، بس برماس من هنيك. عشان حالتي من خيري وخليك معهم. ها وين هو هذا من حيري؟ ايش اسمك خاي؟ ايهم، ايهم، ايهم. يطلعوا من هون. 11/11/2012 مدينة حارم. هني هني. لا من هون، مشان ما يلفوا علينا، مشان ما يلفوا علينا. شو ما نروح الكل من هون، نعيف هون هون. لا لا لا. يا ابو نعيم، عفلك ثلاثة. لا لا ما بيصيروا بينزلوا من الالعاب. ما بتعرف ايش بصير. الدوشكا والكاون كله عليهم. ما بتعرف ايش بصير. لا اذن الله ما ايه ايه خالد. خليكم هيك. خليك هيك. 11/11/2012 مدينة حارم. محاولة اقتحام حي الطارمة. الله اكبر. هاي ابشع شيء فيها هاي. نعم جربين يديها برصاص. بين بين هذا كله الضرب من عنده فوق. طلعنا ابو محمود. ايوه. انا بس نقطع هيك لازم محل قناصات، انا اساسي معنا واحد. هيك ما فينا نقطع من بس في بنقطع بس قناصات. بعرف بعرف قناصات بدها تغطي يعني. بس ثواني، خذوا نفس، خذوا نفس تعال. عليه يا معلم. الكاميرا شوي والله. حط لي هون الصورة، صورني. إذا بتعطيني عنه كمان. قرب الزوم لجوا على البيت الأصفر. كمان رجوع لورا، رجوع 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 على البيت الأصفر، ما له رجوع. قرب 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 على الشبابيك هون هون. طلع لي وين في حفرة هي تبعت القناصة. قرب هيك. ك ايوه هاي وحدة، هاي وحدة، ايه لفوق اثنين، ما هيك؟ ايوه غيرها.